سلمى استنى، اللي عملتيه ده غلط، كان ممكن يحطك في موقف بايخ انت في غنى عنه. واللي انت عملته ده بقى اسمه ايه؟ رايح تتخانق وتعمل مشكله وتجرسنا كلنا. جرسنا؟ يبقى انا الفاظك. تعليم ايه اللي انتوا اتعلمتوه ده؟ ماشي انا طالعه. استنى، على فكرة أنا مش هجيب سيرة التباهي ولا هقولها على موضوع يحيى ده خالص، بس يا ريت الحكاية دي ما تكررش تاني. أنا ما عملتش حاجة غلط. لا عملتي غلط. وبعدين أنت تعرفي يحيى ده منين؟ يحيى كان معايا في المدرسة وإحنا نعرف بعض من سنين، فيها حاجة دي؟ لا ما فيهاش، بس تباهي وبسمة كانوا قلقانين عليكي زي ما أنت شايفة. الوقت متأخر، شايفة الساعة كام؟ هما على طول أوفر كده. لا هما مش أوفر، أنت اللي غلط، والمكان ده مش مناسب سنك اصلا. متشكرين على النصيحه. استني بص يا سلمى، انا عارف ان انا ماليش اقول لك رايحه فين وجايه منين، بس بحكم يعني ان احنا بقينا عايشين في بيت واحد، واخد بالك، وانا راجل ابن بلد ودم حر، مش هسمع بالحكايه دي تتكرر تاني. اللي ليك في البيت ده تباهي وبس، عن اذنك. مش هسمح بالحكاية دي تتكرر تاني. عن إذنك. انت مش بتقولي ان هم وصلوا؟ امال ما طلعوش ليه؟ معرفش والله، انا شفتها نازله من عربيه جابر. كنت فين يا بت؟ هو عندك يبقى يقولي. هو مين اللي عندي؟ ما ترد انت عليا. سيبيها تبقى، خش جوه. انا هخش اغير هدومي. مالها البت دي؟ وانت لقيتها فين؟ فيها تباهي، مش اطمنتي على البت؟ يا جابر اقفل الباب وتعالي يا تباهي. استنى بس. ممكن اعرف لقيت البت دي فين؟ فيها تباهي، قابلت البت بالصدفة مع ناس صحابها، جبتها معايا. والصدفة دي فين بقى ان شاء الله؟ صدفة فين بقى ان شاء الله؟ مالك يا تباهي؟ انت مش اطمنت على البيت؟ حتى لو اطمنت على البيت انا لازما برضو افهم، وبعدين عايز اعرف انت كنت فين كل ده. قولي لي بقى، هو ده لب الموضوع؟ ضيعي بقى ليلتك يا تباهي وضيعي الثواب اللي انا كنت هعمله فيك يا تباهي، ضيعيه. شوف الراجل، انا بقول له ايه وهو بيرد بايه؟ بطل بقى قول. عارفه مشكلتك يا تباهي ايه؟ إن حلاوتك مقوية قلبك وبتغفر لك أي حاجة. عارف إن حلاوتي بتغفر لي، بس ده برضك ما يمنعش إن أعرف أنت كنت فين. أهو ثقتك في نفسك دي تلاتة بالله العظيم اللي هتضيع الثواب. بنكشك يا راجل، ولا أنت مالكش في النكش؟ نكش؟ والله يا تباهي السؤال ده أنا ما عنديش إجابة عليه. بيني وبينك أخاف أقول لك ماليش في النكش. او مخسر جاي من ورا ايه؟ هو ده يا غالية. كنت فين يا شنبو؟ شنبو؟ والله عندك حق يا تباهي، شنبو بذمتك مش عايزة تعرفي السبب كان ايه. هو ده بقى النكش؟ ايوه، اصل انا في النكش ما اقولكش. يا ابيض يا مسكر انت.